من عادات اهل الكويت انهم يروحون البر من شهر 11 لشهر 3. مثل ما تشوفون انا اليوم جاي للبر، خلوكم معاي بصور لكم شلون عيشة البر. البر هو شنو؟ هي الصحراء، صحراء desert. يجون هني يبنون الخيم هذه ويعيشون يستانسون، وناسه واجواء جميله. فخلوكم معي بهالفيديو هذا، بوثق لكم شنو نوعية الاجواء الموجودة هني عند اهلنا بالكويت. السلام عليكم. ايوه هذا هني، هذا اللي هني يلعب ورقة اللي هي الجنجفه، ال cards، طالع تليفون على راحتهم، يلعبون PlayStation. ها ابو علي. دخل بيض وحول هوا كروز. هلا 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 ابو يعقوب. يا هلا يا هلا فيك. هذه هني مشغلين دفايه، هذه دفايه ها؟ انا جهنم غدا. والله نزلها تيك توك هذه، ما عندي شغل والله نزلها. هذه هني الشاي وعلوم الزين وعلوم الرجال. شنو؟ شوف القاع. زين هني الشاي القهوة. انا شاق العب، شاق 6-0 العب. الله يستر 6-0 دقيقة بعد 50. يا ابو لافش. ان شاء الله حتى عشت عشت عشت. تسلم تسلم عبد الوهاب. يبغى يكب الشاي. عبد الواحد عبد الواحد. هذا الاهلي. لا قبل الزمالك. يلا ابو حسين. يلا حي. حياهم الله حياهم. يا هلا. شلون؟ يا هلا يا هلا. ايش في عليك يا رجل؟ ايه هو هي الكاميرا علينا. يا هلا يا هلا. هلا والله. يا هلا يا هلا. حياهم الله. سوا سوا. يلا الحين الكاميرا عليك. هلا يلا حيهم. هذا ابو المخيم، يعني المخيم بولو كبير، هذا اكبر واحد ساعة. الحين حصانه؟ ايه. خليه هني وتقعد وتجيب شايك وقهوتك. ايه. قاعدة شيء بالخيال. انزين انتم الشباب يعني كل واحد عادي يجيب اهله هني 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 عادي يعني. يعني تجيب اهالينا وقت الظهريه يعني. ايه. من الساعة 12 لغاية الساعة 5 وخلاص يعني. حلو. بعدين فترة الظهر هني في تكون بقيات، الصوب الثاني هني بقيات حق شنو الأطفال. البقيات؟ في ناس ما يعرفون شنو البقيات. بقيات اللي هي السيكل بس حق الاطفال يعني. ابو اربع البايسكل تواير. كبير. ايه. اي الاربع تواير. ايوه. هذول الاطفال يستانسون عليها من اعمار 7 سنين 8 سنين. حلو. اجواء جدا جميلة يعني، عندك هني نطاطيات. حلو. شغلات حق اليهال. اي. شراغيات، fireworks. لا لا شراغيات ما. ما في ها؟ لا. آه. في حصن ما حصن تركب فيها اليهال عليها. والله؟ اي والله. بس اليهال؟ كبار بس هي يعني مخصصة حق الاطفال. اها okay. إيه. الكهرباء هذه كلها شغالة عن طريق في ماطور هناك، اسمع صوته ما اشوفه. مولد كهرباء يشغل لك الكهرباء هذه كلها. شلونك بابا؟ السلام عليكم. كيف الحال؟ انت هني يسكن؟ انت حارس مال هذا المخيم؟ اها okay. يعرف يتكلم عربي؟ لا شوي. English؟ Okay. What's your duties? شاي قهوة cleaning بس. شاي قهوة cleaning. You sleep here? Yeah. And you eat, you drink, you have everything here, right? Yeah. They pay for it, right? Yeah, Okay. And you get paid to do that, right? Yeah. يهتم بالمكان وينظف المكان ويجهز لهم مثلا القهوة، شيشة، شيشة، you do شيشة؟ شيشة شيشة. يا شيشة، يعني ينظف المكان، أكل. Do you cook? Yeah, for me بس. يطبخ لنفسه يعني، ما يطبخ للناس. Okay. يهتم بالمكان، يحرس المكان، هذا نظامه. انتم هم سامعين يا قعدة ما فيها نفس ثقيلة؟ هذه القعدات اللي كذي ما فيها نفس ثقيلة.